في احتمال ارجعهم هدول، هلا بنشوف. يعني انتوا اكتبوا لي شو رايكم، بيلزموا او لا. يلا نشوف هاي الكرتونه اللي بعدها. هون عنا وحده كبيرة شوي. اها، اول شيء عنا هاي لعبة الجينجا، اكيد فيكم تعرفوها. هاي جبتها خصوصي لاتحداك فيها واخسرك وتعمل لنا بانكيك انت. انت ما هلا في براسك برقبتك بانكيك؟ في برقبتي بانكيك، بس اذا خسرتك فيها انت رح تعمله. لا. لا ايه. لا. لا ايه. خسرتي، كل واحد بيعمل اللي عليه بعد. والله كثير متحمسة العبها معك هي اللعبة. هاي لعبة؟ بتعرفيها انت؟ نلعبها مع ميلا كمان. ايه في معي. مين بيعرفها؟ كتبوا لي، اكيد بتعرفوها، كثير مشهورة. بس انا ما بعرفها. انت بدي اعلمك اياها، okay؟ هون في deodorant، واخر شيء انت بدك تعلميني اياها؟ ايه رح اعلمك اياها. ايه لانه ايش يعني اياها؟ ايش يعني؟ يعني بعلمك شلون نلعبها. هي بس نحط فيهم نسوي شوي. لا هدول انا جبتهم للطحين والبرغل والقصص. لحظة شوي، ليش هيك كمان؟ لا بتذكر انا كان في منهم كثير احجام. لحظة قبل ما نتسرع. إيه ها، في الحجم الكبير وفي الصغير. هدول حنظم فيهم الرز والبرغل وهي القصص. يعني حاليا لساتهم عندي باكياس. بيجوا على البيت بياخذوها.